كلنا مدمنين، وممكن نكون بنعاني من الإدمان يوميا واحنا مش حاسين. وإدماننا ده بيختلف في درجاته وضرره علينا. في اللي بيدمن قهوة، اللي بيدمن سجاير، واللي بيدمن مشروبات غازية وغيرهم كتير. بس النهاردة هندخل حياة مدمن متعافي، مدمن أسوأ أنواع الإدمان، إدمان المخدرات. أنا اسمي محمد، عندي 27 سنة وشوية. أنا إكس أدكت. الموضوع ابتدى معايا إن أنا عادي زي أي حد، يعني اتولدت في أسرة متوسطة، أب وأم وأخت أصغر مني. ما كانش باين يعني، أو ما كانش فيه مؤشرات إن أنا أبقى مدمن أصلا. في ابتدائي كرم الوزير، وزير التربية والتعليم، وفي إعدادي نفس الكلام. بس كان في سلوك، كان في سلوك إدماني، وأنا ساعتها أصلا ما كنتش فاهم إيه اللي بيحصل. أنا عايز الحاجة فالحاجة هتيجي، اما الحاجه بتيجي انا ما بهتمش بيها. ده كان الاغرب بالنسبه لي. يعني الموضوع اتطور وبقى مخدرات. طبعا بدات بدخان. هو الموضوع بدا بحب فضول، اللي هو شخصيتي اصلا كنت خجول جدا ومش حابب ده. دايما بحس ان انا متكتف، فما كنتش قابل ده في شخصيتي. احنا النهاردة في واحدة من مؤسسات لعلاج الإدمان في مصر، المؤسسة اللي اتعالج فيها محمد. معلش بقى هنرجع لك بعض الذكريات. لا عادي يا كريم، ده المكان يا كريم اللي انا كنت قاعد فيه. لما كنت ببقى قادر ان انا اقعد وانا بعمل انسحاب كنت ببقى قاعد هنا. بس اغلبيه الوقت طبعا كنت ببقى تعبان، فكنت ببقى في اوضتي. تعالى اوريها لك. ده سريري، دايما كنت ببقى قاعد هنا. مفيش مدمن ما حبش المخدرات، انا كنت بحبها جدا. الدخان ما قعدتش بيه كتير يعني، او شويه وشفت ان لا، ما بيعملش حاجه. طيب حبوب مع الدخان، الموضوع بيتطور، شخصيتي بتتحسن. ده اللي انا شايفه. بس وسط كل ده في حاجات بتقع مني انا مش واخد بالي منها. مثلا الدراسه، من اول ثانوي عام انا بدات ان انا انزل خالص. في عدة مراحل للعلاج. المرحلة الأولى أو الستيب الأولى، الخطوة الأولانية أو أول درجة في سلم العلاج أو التعافي، اللي هي مرحلة علاج أعراض الانسحاب، اللي هي الديتوكسيفيكيشن أو التريتمنت أوف withdrawal symptoms. معناه إن بيظهر على المريض أعراض لما بيجي وقت الضرباية أو وقت الجرعة بتاعته وما بياخدهاش. يعني الوقت الحاجة اللي هو متعود عليها إنه ياخدها ما بياخدهاش، فبتبتدي تظهر عليه اعراض. الاعراض دي اعراض نفسيه واعراض جسمانيه. اعراض نفسيه زي ايه؟ القلق، التوتر، الاكتئاب، الخنقه، اضطرابات النوم. في بعض المرضى بيجي لهم هلاوس، بعضهم بيبقى فيه نوع من انواع الضلالات اللي هي الافكار الغير منطقيه. بعضهم صحيح قليل قوي او نادر ممكن يجي لهم نوع من الافكار والميول الانتحاريه. هل ده ليه علاقة ان انتوا حاطين هنا حديد بره؟ اكيد طبعا، لانه مساله ان احنا بنحط حديد اكيد دي حمايه للمريض، خصوصا بيكون وعيه مش في الطبيعي. علاج اعراض الانسحاب بيبقى من خلال مظله من العلاجات، الادويه المعتمده من وزاره الصحه والمسموح بيها، مهدئات، منومات، مضادات اكتئاب. ممكن طبعا بنعلق للمريض محاليل، لانه ممكن يبقى في مشاكل ان هو ياكل في اول يومين او ثلاثه، انه بيرجع ان في اسهال كتير، فبيفقد كتير من المحاليل في جسمه، فبنحتاج ان احنا نركب له محاليل. اللي هو انا مبسوط ان في مخدرات وفلوس. المشاكل بتعدي كده كده، بروح البيت وانا ضارب، فمهما تقول الكلام مش هيفرق. هو الفكرة كلها ان انا كنت مبسوط بره. بدأت اكره البيت جدا، المشاكل بتزيد. طيب الناس النضاف او الكويسين اللي بيعرفوا يفكروا صح بيبعدوا عنك. مستواك الدراسي وقع خالص، تقريبا بتسقط يعني. دلوقتي بعد ما اطمنا على محمد ان هو خلص المرحله الاولى من مراحل علاج الادمان، اللي هي مرحله سحب السموم، ودي كانت في الديتوكس، عدى فيها باعراض الانسحاب الجسديه والنفسيه. ولكن الاعراض الانسحاب النفسيه بتمتد معاه لفتره اطول شويه، وعشان كده بيحتاج المرحله الثانيه اسمها مرحله الاعداد النفسي والتحفيز، لتغيير في شخصيته وتغيير في مفاهيمه، ونبتدي نثبت قرار تبطيله. لان في المرحله دي شعوذه التعاطي بتراوده من وقت للتاني. وفي المرحله الثانيه كمان بنقدر ندعمه ونجهزه علشان يبقى جاهز للشغل على نفسه في المرحله الثالثه، اعاده التاهيل. بص يا كريم، النهارده
هعيشك معايا تجربه حلوه قوي. ده الجزء الثاني من العلاج، دي مرحله التاهيل النفسي والسلوكي. هوريك النهارده احنا بنعمل ايه جوه المكان ده، من اول لما بنصحى من النوم تقريبا لحد ما بننام. تعالى بقى دلوقتي اعرفك على الشباب. طبعا هم ما عرفوش ان احنا نازلين ولا حاجه. السلام عليكم. ايه الاخبار؟ منين ايه؟ كابتن احمد درويش. اهلا بيك. ايه الاخبار؟ مهند. مهند عامل ايه؟ ايه الاخبار؟ اسلام مدير الفرع. اهلا بيك. هوريك الاوضه. يعني دي شكل الاوضه بتاعتهم. تمام. بيبقى كل واحد هنا ليه المكان اللي بيحط فيه اللبس بتاعه. حلو. وجوه في دريسنج روم. تمام. طبعا دي بتبص على البول هنا. تمام. هنا ده كده الحمام. حلو جدا. لا يعني جو جميل، اكنه في البيت عادي يعني. كأنه في البيت عادي. حلو. عشان ما يحسش بغربه. لا. تمام. وهي احسن حاجه هنا ان احنا كلنا كمان بنتعامل مع بعض، اللي هو ايه، الشباب قاعدين مع بعض بالظبط كده. يعني دي احسن حاجه. حلو. هي اهم حاجه الجو والبيئه اللي احنا عاملينها. ماشي. هنا الاوت دور بقى، ده المكان تقريبا اللي هم طول الوقت بيبقوا قاعدين، بينزلوا البول شويه، يقعدوا كده يلعبوا هنا مع بعض شويه. حلو. بلياردو، شطرنج. اغلبيه الوقت بيبقى عشان ما يبقوش حاسين بس بالخنقه ان هم طول الوقت جوه المكان. فالحته دي اللي هي الايه، حاجات الفري ترفيهية تايم. يعني. بالظبط كده اهو. انا بحب الشطرنج. انا هلعب الكسبان. دي فقرة كريم بنعملها كل يوم في يومنا أول ما بنصحى. دي اسمها مديتيشن ميتنج، كتاب لليوم فقط، بعدد أيام السنة. بتبقى عبارة عن 3 باراجرافات بتتكلم عن الماضي والحاضر ومحتاج النهارده في يومي اشتغل على ايه. بنقرا الفقره الاول وكل واحد فينا بيوصل له مسج مختلف عن التاني، يعني ايا كان وصل لك المسج في ايه. مش شرط تبقى اكس ادكت، يعني اي حد بيستخدم الكتاب ده عادي جدا علشان يبدا يومه باكشن او بهدف هيعمله النهارده، متارجته يعمله في يوم. ندعي كده ربنا انه يدينا الامانه والتفتح الذهني، وان ربنا يساعدنا ان احنا نعرف نستقبل رساله من رسائله لينا النهارده في يومنا تنفعنا في يومنا وفي حياتنا وفي تبطيلنا. أصبح بمقدورنا أن نشعر بالوقت ونلتمس الواقع ونتعرف على المبادئ الروحانية التي طالما افتقدها الكثير منا. كنا مستعدين للتضحية بكل شيء أثناء إدماننا النشط لنحصل فقط على المزيد من المخدرات. يبقى النهارده كل واحد هيتخذ موقف حازم عن قضية ما وسوف يستمد قوته من العيش متمسكا بقيمه. فعلا وصلت في الاخر ان انا ما عادش عندي اي نوع من انواع القيم ولا عندي اي نوع من انواع المبادئ في حياتي، ولا بشوف ان انا باذي بني ادمين او اي حاجه. اهتمامي الاول والاخير ان انا اضرب واجيب الضرب ازاي، بصرف النظر بقى انا هاذي مين او مش هاذي مين او هكدب على مين، او حتى ما كنتش بحس بتأنيب ضمير او بيتحرك جوايا اي احساس بالذنب تجاه اي حد سواء قريب او بعيد. لكن دلوقتي من ابسط حاجه ممكن اذي بيها اي شخص حتى لو بكلمه بلاقي نفسي ممكن في نفس اللحظه او بعديها بتأسف له، ولو عدى وقت من جوايا انا مش مبسوط ان انا عملت في الشخص ده كده حتى لو بكلمه. الناس دي يعني سامع عنهم كلام جامد قوي ان هم احسن 2 بيطبخوا الاثنين دول. فايه النهارده بقى عاملين ايه؟ الحمد لله تمام. بس هي الفكره مش فكره ان احنا بنعرف نطبخ، احنا اتعلمنا الكلام ده هنا اصلا. تمام. اتعلمنا ان احنا نعتمد على نفسنا هنا، كسرنا الاعتماديه عندنا كمدمنين هنا، ان احنا من اول حاجه ممكن نقدر نساعد بيها نفسينا ان احنا نكسر اعتماديتنا على غيرنا، لان اساسا اللي كان بيدربنا مخدرات او كان اللي بيخلينا نشرب مخدرات هي الاعتماديه. ان انا كنت بعتمد على اقرب الناس ليا في حياتي ان هم يوفروا لي حياه انا عايزها، والحياه دي اساسا كانت في خيالي بس. هي الفكره بس ان احنا هنا بنعمل كل حاجه بايدينا، من اول ان انا اصحى من النوم اشد سريري واروق السرير بتاعي ودولابي وادخل اخد شاور وامسح الحمام بتاعي ورايا. جدا
قد مالي عينيكم قد انتوا كدابين مش عايز اغلط انا واشرب ولاد الحرام. KMIC مش محتاجة فكرة KMIC يعني اسم فرد جوه باند STV. هو نسلي من تاني وروح بعيد مش هبكي على الليالي تاني. روح خلاص غلطة ومدفوع تمنها غالي. عديت بان انت معاك فلوس ومعاك مخدرات ومعاك اهلك ومدلل جدا وانت عادي، وعديت ان اهلك بيتسحبوا من حواليك ودايرتك بتضيق خالص لحد ما قفلت عليك لوحدك وبرضه عادي. بس انت مش فايق ان انت تواجه ده وانت فايق، مش هتعرف تعمله لوحدك. ده اللي انا عشته، انا ما عرفتش اعمل ده لوحدي، ما عرفتش اعمل ده. كان لازم يبقى في سبورت ليا، هم موجودين وربنا يخليهم طبعا. في كريم وفي ادهم وفي هاني ودكتور بدراوي وناس كتير جدا فضلت واقفه معايا، والناس دي ما سابتنيش بصراحه. هي الفكره كلها انك بعد شويه لما بتتعب شويه ولما بتشتغل على نفسك كتير مش شويه، الموضوع مش سهل، الموضوع صعب جدا، الموضوع محتاج صبر واراده ومحتاج عزيمه. بس محتاج اراده وعزيمه مش زي اللي انت بتسمعهم بتاعت امي وامك وانت لازم تبقى جامد والكلام ده. لا، هو محتاج صبر وعزيمه واراده بس بوعي. محتاج تفهم انت شخصيتك اتركبت ازاي، حياتك هتمشي بعد كده ازاي، محتاج تعمل اهداف جديده. وزي ما احنا شفنا المراحل اللي بيمر بيها الشخص اللي هو بيتعالج، ممكن في الاول هي اصعب حاجه هي اصلا اخذ القرار. انت تاخد القرار عشان تتعالج. وانس ان انت بتاخد القرار، الدنيا بعد كده الموضوع يعني ان شاء الله باذن الله سهل. ولو في اي حد عنده مشكله في الادمان، يعني طبعا في اماكن كتير تقدروا تروحوها، من ضمنها المكان اللي احنا فيه النهارده. وبس اشوفكم ان شاء الله الفيديو اللي جاي. السلام عليكم. ايوه ارفعوا ايديكم لفوق، مش سامعين صوت؟ ده صوتي اللي حالف لا يكون مسموع من بعد موتي. عزوز ولا